جيتي انت طوال عندك 12 دراهم غير الفطور ديالك. تبع معايا الفيديو حتى الاخر، حيت هذا الفيديو هذا ما تيقش هذا الفطور هذا ب 12 دراهم، وتابع معايا باش تعرف فين جا المطعم بالضبط، فين هذا الفطور هذا ب 12 دراهم. السلام عليكم الاخوان ديالنا، نتمنى تكونوا بخير على خير. بزاف الناس كيقولوا لي الاخوان ديك الفطور د 12 دراهم فين هو؟ اليوم غادي نوريكم الفطور د 12 دراهم فين جا. المهم جيتي انت طوان وبغيتي تفطر بارخص ثمن، تبع معايا هذا الفيديو غنوريك فطور ب 12 دراهم. حنايا وصلنا لديك المحلبه الاخوان اللي كيعملوا فطورات، ها الاثمنه، جميع الاثمنه الصراحة. الاخوان ديالنا جبرتونا كنتواجدوا في شارع زعزع، اي واحد سقسيه في تطوان قول له شارع زعزع غادي يوريك شارع زعزع. بالنسبة لزعزع راه هو en face ليلو كاين هاد المحلبه هادي الاخوان ديالنا اللي يقدر تفطر بها ب 12 دراهم. دابا غادي نطلبوا واحد الفطور الثمن ديالو 12 دراهم، غادي نوريكم فطور كامل الاخوان ديالنا. المهم انا صورت لكم فين جا باش ما تبقاوش تسقسيوني قول فين جا فين جا خي حمزة، علاش كتكذب علينا هذا ما يمكنش ب 12 دراهم. ودابا غادي تشوفوا كلشي بعينكم. حنا كنسربيونا ال client عاود فران ديالي هاد العائلات. انا اختي ديالي شكرا. انت هو عمقتيني يا صاحبي. مرحبا بك اخويا. الله يرحم ماشي مشكل. والفطور ديالنا وجد الاخوان، ها انتم بيضة والجبن والزبده لا بشكيري مرتديلا الكاش وكيسو والزيتون وغير ب 12 دراهم. ودابا غيجي الكاس داتاي ديالنا. المهم الاخوان اش كتسنى؟ سرد الفيديو صاحبك قول له فطور ب 12 دراهم. الناس اللي غتجي لتطوان وما عارفاش فين تفطر، هذه هي البلاصة بالارخص ثمن. وها الخبيزات الزرع حتى هي، ورا ديك الكاس داتاي دغيا باش نعملو الفطور ديالنا. وصاحبي ها هو كيفطر ضروري كنشقمو هيدا. هو كيشرب لي من الكاس داتاي ديالي. صاحبي طلب جوج دبيطات مطيبين مزيان حيت ما كيعرفوش هو شي خضر مرض، والجبن والزبده ومرتديله وكيس والزيتون واللتشين والخبز د الزرع غير ب 16 دراهم. تحية لصاحبي. وانا فطر مع راسك اصاحبي. ها انتم الاخوان قولوا لي واش يستاهل هذا الفطور 12 دراهم. صراحة في بلايص اخرين كتجبر هذا الفطور هذا بقرة وبنت، هنايا غير 12 دراهم. اش كتسنى؟ طاقي الصديق ديالك قول له اجي بحالنا نفطرونا. بسم الله. شوف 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 شوف. يا سلام. سوق. مرحبا بكم الاخوان، شارع زعزع توته، الفطور غير 12 دراهم. جيتي انت طوال عندك 12 دراهم غير الفطور ديالك. هيا فطرنا وسالينا وخلصنا 12 دراهم. بغيتي تتغدى بثمن مناسب في مدينة تطوان، تبع معايا هذا الفيديو غتستافد منه. والليمونه الخاوه ديالي. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. باقي ما تغديتش واليوم غنوريكم ارخص بوكاديو في تطوان. جيتي لتطوان وخصك ارخص بوكاديو المذاق واعر. خليكم معايا تشوفوا هذا الفيديو الاخوان ديالنا. الناس تطوان كيعرفوا هاد البلاصة كاملين بيهم. الناس اللي ماشي لتطوان هاد البلاصة جات في التوته، سقسيو على عثمان د بوكاديوس هاو ما يعرفوها الناس تطوان. المهم خليكم معايا باش نوريكم الساندويش. 4 دراهم صغير، الليمون 2 دراهم، ساندويش كبير 6 دراهم، يعني بوكاديو كبير 6 دراهم، بوكاديو صغير 4 دراهم الاخوان ديالنا، ومهلبيه ب2 دراهم. وبغيت نقول لكم واحد الحاجة، غير خصو يكون عندكم الوقت بزاف وما يكونش عندكم الشغل بزاف، تكونوا بلا شغل باش تسناو بعد انتظار طويل. ها هو بوكاديو ديالنا وجد. شريت بوكاديو كبير، بوكاديو صغير، مهلبية والليمون. الاخوان ديالنا ها انتم بوكاديو فيه كلشي، thon مرتديله بطاطا كيتشوب والحار، جعده، بصله، الفريت كبير ب 6 دراهم، وهذا الصغير هذا ب 4 دراهم. شريت كبير وصغير وفيه واحد اللذة ماشي عادية، الناس تيكون كيعرفوه. والليمونه الخاوه ديالي. الاخوان ديالنا الحاجة هذا بوكاديو دا عثمان كتاكلو كيجيك الجاع، قوة لذيذ بزاف، كتاكل بوكاديو كيجيك الجاع. الاخوان ديالنا اما هاد المهلبيه شحال لذيذة وارخص مهلبية في تطوان حتى هي، الثمن ديالها 2 دراهم الاخوان ديالنا. كتجي فيها مهلبية، والطرف ديال الفلان واملو من الفوق. الله الله. ها هي الاخوان ديالنا نشوف. الصراحة واعرة بزاف. جمعوا لي شحال كليت هنايا، بوكاديو كبر وواحد صغير ومهلبيه والليمون. بوكاديو صغير 4 دراهم، كبر 6 دراهم، الليمون 2 دراهم، مهلبية 2 دراهم. والغدا بال postre ديالو بكلشي ديالو شحال نقام عليا؟ يلا كتبوا لي في commentaire شحال نقام عليا. بالنسبة للبلاصه فين جا عثمان بوكاديو، جا في التوته. اي واحد تخصي على النخلة فين جا عثمان بوكاديو غيوريوه لك. وها هو عثمان بوكاديو، محل صغير ومتواضع والناس تطوان كاملة كتحماق على هاد بوكاديو، فيه واحد اللذة ماشي عادية. ايوا واش كتسنى طاقي الصديق ديالك وقول له يلا خلص الغدا، وبنت طاقي الصديقة ديالها وتقول له يلا تخلص علينا شي غدا. المهم الاخوان باقي ما جي الخير ان شاء الله، ديما فيديوهات واعرين وهوتات واعرين. السلام عليكم الاخوان، صباح الخير عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. 7 الصباح دابا الاخوان وجبرتوني طالع دابا غنعمل شي فطور ان شاء الله في باريو، في واحد الموطع قديم، يعني واحد الموطع معروف في باريو كامل بيصاره. وغادي نمشيو وغادي نفطروا ارخص فطور اليوم ان شاء الله غير ب5 دراهم. والناس ديال الجالية كيقولوا لي مشي لديك الموطع، راه جوزنا الصور ديالنا تما وديك الشيء، ودابا جبرتوني ماشي تما، خليكم معايا. والله الا صابوني الناس عندك، ناس من اوروبا قالوا لي ضروري كيجيو من اوروبا، كيجيو من عندنا اوروبا، هذيك كيعرفوا بزاف. كيمونه من الكيمونه من الحار. الله يعينك، سبحان الله. والله الا صردوني وطلعت من التوته، انا عندك من التوته نبري. غادي نعطيك الزرع ولا السميده؟ ارد الزرع. هانتوما الاخوان البيصار بالحار ديالها بالكيمون بالزويته ديالها، يا سلام. شكرا. بسم الله بسم الله. عمي عبد السلام، يا عمي عبد السلام. انا عبد السلام، انا مسمى احمد. عبد السلام باقي عارف الزعام. كيف عليها صاحبي؟ شحال العمر ديالك؟ عندي ديك 64. 64 تبارك الله. كتبان باقي صغير على 64. عندي واحد الخوات صغير عليا، سبحان الله. الله يلا هذيك كل انسان. ابقى تدخل بالحساب. قلبي هيك مرتاح. الله يجيب ديما والديتي والك رزقي يجيب الله. البيصاره واعرة المعلم، الله يعطيك الصحة. نقول لك البيصاره قال عندي والله ما قالتش البيصاره تاع عربية يا زين. الاخوان ديالنا هذا هو عمي عبد السلام اللي معروف ببريو، الصراحة بيصر واعرة بزاف. يا سلام والله تا واعرة بيصر على الصباح 8 الصباح دابا كنفطر بيصره بالزيت الزيتون ديالها بالحار بالكيم. يا سلام. نوض عندها نقول ما عجبتنيش الرئيس ديالنا، ها نقول ما عجبتنيش وما عجبتنيش والو والو. وانا الزواقه مسحتها، الزواقه الطبسي مسحتها لك، كنقول لك ما عجبتنيش. الله يرحم والديك والله يحفظك والله يعاونك. عمل لهم شي تحية لديك الناس. الله يجيب لهم التيسير السهلة. الله يرحم والديك الله يحفظك احمد اخي. ها انتم الاخوان عمي عبد السلام جا السينما باريو، الا جيتو لهنا تجبروا عمي عبد السلام. هاهو يا سلام اقسم بالله كليت تشبع. الاخوان ديالنا احسن فطور ب5 دراهم الاخوان، يا سلام كلينا وشبعنا ويا سلام. احسن عمي عبد السلام، كتمشي كيبقى يتعاود معاك وانتينا كتاكل وكيعاود لك وانتينا كتاكل وكتخوي قلبك وكترجع فرحان. والصباح هذا يا سلام. السلام عليكم اخوان، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. السي الامين ها هو فين اخي الامين؟ هانيه. المهم الاخوان اليوم ما شاء الله غنعملوا واحد العرض على السي الامين، واخا ما كيعرضش عليا هاني ماشي مشكل هاني. عرضت على السي الامين واحد الشوايه الاخوان اللي كيعملوا الماكلة بلديه وكيعملوا الشوايه، يعني الماكلة بلديه وفي نفس الوقت الشوايه. انا نوريكم بلاوات اللي كيعدلوا، نوريكم الشلايد اللي كيعدلوا، نوريكم ال dessert اللي كيعدلوا. بالنسبة للمطعم فين جا نقول لكم فين جا هي الاولى، عاد غادي نمشي لكم نوريكم هادشي هذا كامل الاخوان. المهم مطعم جا الاخوان، هذه الهبطه التواكسيه دوادلاو وازلا، راهما التواكسيه دوادلاو وازلا. كتجيو من هنا كتجبروا مطعم عبدو وجمال. عبدو وجمال اللي كيعملوا الاخوان اللحم مشوية، قطل مشويش، القطبان الاخوان كيعمل زعزع، ناطياس، الفلان. تبارك الله على سي عبدو، الله يحفظك عبدو ديالنا. الاخوان ديالنا المهم انا مشاهي الماكلة بلديه، مشاهي الفراقش. المهم الاخوان طلبنا الفراقش والعروق الشليضه ديالهم وال dessert. المهم تشوفوا كلشي بعينكم داكشي يا سلام. خير امين. والله يحفظك اخي عبدو. ها الشلاضه ديالنا يا سلام، فليفله الروس، الله يحفظك شكرا. ايوا الفريق شاد با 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 با. الحاجة بلديه هي الحاجة بلديه اخي. هادو العروق ياك اخي عبدو. الله يحفظك اخي. ها انتم الاخوان العروق ها. بسم الله. بسم الله. يا سلام. فين هو الليمون يا حمزة؟ الليمون عبدو شي ليمون معزل. الليمون ضروري في الطنجة. لا بزاف ديال هاهي نقيسوها. بسم الله. الليمون الخواتيم. الله يحفظك شكرا بزاف. انا الرئيس. شكرا. والله الا هادشي يا سلام عبدو تبارك الله عليكم. هاتينا اخي الامين بصحتك الخاوه باش ما تقولش حمزة ما كيعرضش عليك الخاوه ديالك. هانيه شوف دابا انا كوستها لك هاد المرة. الاخوان ديالنا مشى ضرب الحلويات في الكلية وخلاني انا غير كنشوف في الفيديو. وزيد بك 7 الصباح. نفيق الحلويات نفيق الخاوه. قيس العروق العروق اخي الامين، عرفتي لا فيتامينات فيهم يا سلام الخاوه ديالك. يعطيك الصحة الله يحفظك شكرا. بيبا محمد. الفراقش بالمتكة اخي. يا سلام سي عبدو، فنان تبارك الله عليك اخي عبدو اخي، والله الا فنان اخي. ها انتم الاخوان، باش ما تخرجش ما كتهلاش عليك صاحبي، انت ما كتعرضش علينا. لا اكثر من هادشي هذا. ها عبدو تهلا فيك، يلاه الله يحفظك عبدو اخي. مرحبا بالجميع الاخوان عند مطعم عبدو. مرحبا بالناس تطوان، مرحبا بالناس اللي جات من تطوان، مرحبا من طنجه حتى للكويره. ها انتم الاخوان ديالنا كيتسمى الطابق ها هو الفروته، جميع الانواع الفروته وتا الفواكه الجافه والفلان. كيتقدم هادشي بواحد الطريقة يا سلام فنيا الاخوان. هانتوما بسم الله. acajou اللوز. مهلبية. السلام عليكم اخوان، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. المهم اليوم الاخوان واحد النهار مزيون، الحرارة تبارك الله، تشاهد شي حاجة باردة. خليكم معايا، غنمشي عند اشهر موطع في المدينة ان شاء الله، اشهر موطع كيبيع الليمون واللاضو وداكشي ديال الفلان. المهم يا سلام يا سلام، هاو اطلس. اطلس ومن لا يعرفه. الناس تطوان راه كاملين كيعرفوه، الناس اللي برا تطوان اللي ما كيعرفوش راه جا في المدينة. اي واحد سخسى على الاطلس غادي يوريوه لكم. المهم تشوفوا داكشي اللي عندهم كامل غادي يقيسوه. شوفوا الاخوان ها انتم، شوفوا داكشي يا سلام. الله يحفظك. با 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 با. اجي الطرطات هادو خصني نسقسيك عليهم. هادي شحال الثمن ديالها الواحدة؟ هذيك 150 درهم. 150 درهم الثمن ضخم اصاحبي. خصني نفشح الوالدة شي نهار. اوه هادشي كيشهي. لا شي نهار غنديو شي وحده من هنايا، شي نهار غنسقطوا على شي وحده من هنايا. الاخوان ديالنا هاد الموضع هذا راه قديم، ها انتم هاد التاريخ ديالو منذ 1955. انا نقول لكم الاثمنه باش حتى واحد ما يبقى يسقسيني، الاثمنه د كلشي. ها الاثمنه د كلشي هنايا. ها هاد الوقفة هي كلشي اخاي، هايده. بسم الله. الصحة السي حمزة، تستاهل كل خير. الحياة هاد الموطع هذا كنعشقو انا، هاد الموطع اخلص الصراحة واعر بزاف. flan د بيضات هذا الثمن ديالو 5 دراهم. والليمون الليمون الليمون وكيعمل لك لاطو جوج اشكالات، الثمن ديالو 7 دراهم. ابغى على الاخوان الليمون. الليمون انا كيعرفوني الناس من عشاق الليمون، وجيت من اشهر الموطع اشرب الليمون وبلاطو الطريقة في شكال. الدراري كتعيش الحياة. جبت انا واحد الموطع، كيف جاك هذا الموطع اخي عثمان؟ اختيار موفق، احسن نهار ديالي، يعطيك الصحة. اخوان ديالنا اللي عنده شي صديق ديالو يجيبوا لنا هنا معايا. تعيط صاحب الطاكيه دابا قول لها يلا نبردو بالليمون واللاطو، والولد يعيط للصديق ديالو يقول له يلا طاكي، قول له جبد ديك الفلوس اللي مخبيين ويلا بحالك. عند ديالنا الحاجة اللي كتميز الناس اللي عندهم اللاضو هنايا في الاطلس هو ال qualité عندهم هنايا، والثمن ثمن مناسب جدا. اي واحد عندك 5 دراهم عاد يكون عندك 10 دراهم عاد يكون عندك 15 دراهم وانت طالع هذاك. المهم اللي عنده ياكل، اللي ما عندوش حتى هو ياكل. التوت جرب ورد عليا فاخر. الله يحفظك اخي. ال flan د الطرون 8 دراهم فيه اللوز المسائل واعر. هذا غنقيسوه ونرجعوا لكم الاخوان. شي حاجة عاود، شي حاجة top اخي. والعطه الاخيرة اي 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 اخوان ديالنا نتشي كومبايني الثمن ديالو 10 دراهم الاخوان، ولكن شي حاجة هربانه. لا والو اقسم بالله ضروري تجيو تقيسوا هادشي. سي حمزة خاتم مهمس تستاهل كل خير الخاوه. هادشي واعر. معايا كنت نتخلص. ابا نسيت ابا خلص ديك الساعة. يا سلام خي. ايوا الاخوان ديالنا قبل ما نمشيو قلنا له عملنا شي ميلك شيك بفريسه نديوه معانا، والحاجة اللي عجبتني بزاف هي النقاوه. يا سلام النقاوه ثم النقاوه ثم النقاوه، والثمن مناسب والمعاملة الاخوان.